جاوبني جاوبني صبري، وين بنتي؟ محمد، بنتك بخير، طمني. صبري بنتي بخير؟ فهمني، وين وديتها؟ ليش ما جت وياك بنتي؟ محمد، نور. اسم الله، اسم الله، اسم الله! يا ولكم يما يما، تعالوا، ابوكم طاح، تعالوا لي. ها احمد، بشر، شلون صار ابوي؟ طارق، والله حاليا حالته مستقرة، بس الدكتور يقول ما نقدر نطلع، لازم نبقى تحت المراقبة. يا الله، الف الحمد لله والشكر. اخوي، انت ابقى يم ابوي وانا راح اجيب لك بطاطين واجي واطمن امي، تمام؟ تمام، الله وياك اخويا، واي شيء انا خابرك. يا عمي، بيدي شيء انا؟ مو قلت له يا احمد روح جيب مرتك، بس ما يسمع الكلام، شو اسوي له؟ مليت منه. عمي، والحق شلي؟ لا تجيبها لا بجيبها، كم هو يجيبها؟ عمي، مرتين، ثلاثه، اربعه، جبت امك زعلانه من ورا ابوك، وش اسوي؟ ابوك مخربط. انفلو ابو سيدك، روح جيبها. والله يا عمي هي بلوه، بس عمي الله كريم، ان شاء الله ان شاء الله اليوم باكر راح اجيبها.